أبتن أبيت تمرتي زلوا سجم كفتح دما حاتيت لهم تقدمت لا انترناشونال بعالم لخاو هاجرم وكيلهم قبلنا زغلو كاو تحتي درجة كنحزل لنا كأبيات تمرتات كنحزل لنا تن أبيات تمرتات زلوا ميدان زي بلنا نزوج حتى جراي زلوا بتزمل كتأكلات ميدان تزخون كبب درجة نحسك ناوز حشز مت حزل أمناتنا زلنا زلوانا بيت مرتات كلتين سلسة لوانا كلتا إلا من تري حدا هاي سكول لنا بوتا زي بلنا وزي تسريحه ببدرجة حزنا خنا وتصلنا أو زل سبورت مهاران زملكة أكلات نبر عبيت أتليت هزنورنا ناسرحنا ببزلنا بروجكت لنا ناتنا بفيدرال زفلت نسو ناسرحنا نركب زلنا عقم أتلتيكس اتكبابي بأقواب تتصنعوا أبتغم كوعلي قباء كبل دما أصلتاني هافتوم تسفاي وسيخو قلي سلم كاو حزير كسام مراتون زلو تبوتا بوتنشال نايمركا عدل تسفحيو سلازتو كل زل تزرئلنا ناز حش درجة نسرح تنخون نتأجل قالوا كأننا كم كعس أجر ما هي جورنا يبلنا نتأجل قالوا تدخامينا نقرئنا نتكم زلنا طبعا مثل زينا نزيجنا خنا بالناقل أمتى يبلنا بروجكت أتلتيكس كتما فرويني بفيدريشن أتلتيكس إثيوبيا وسندقاف كابز رخبا بروجكتات تجري حنت مخانا دما زفلات يوم ودرت بشكليتا تجري خلتشان عصرت شومنتن كاب ترشران 4 جميرهم كم زكايدو فيدريشن بشكليتا تجري فليتلهم الفيدريشن مستكالنا بزغورو صانحي تادليت بحال قدمه مدلاوات يوغان كم زلو دما غليص الله ياريد قبر እግዚአብሔር فيدريشن بشكليتا تجري ببعمتو زكايدوم ودرات حدش تودادرتي اب ممصان عقمي بشكليتا تجري ام مفتاشن زلعله قده خمزلهم زفلطيم اب كلتشن 18 عامه مرت زكايدو ودرات جمارهم طر 24 مغبار مدلاوات كم زكايدو صحفي فيدريشن بشكليتا تجري بريو مسفن يغلصوم فيدريشن اوريدي زنرنا ناي جنرال دنبنا ويدما حبشاو دنبناون اصفيفنا كافت زنورو بقتشن 12 تدالي زنبره كم بحدش كم معراري زقبو ما معرارينا سكيجولون طلالا بروجرام نايتعد كالندر نايتعمتون وصينا ودينا زلنا تري 24 كنجمرنا زبيل بروجرام عزنا لنا صحفي فيدريشن بشكليتا تجري بريو مسفن اب هاغراوي مزنا سلطنا سغنات تجري وكيلهم نزساتفو تودادرتون كاب وردا حساب كلل مململ وددرات ككايديوم يلوم اجا ورادرم دليون تحت 15 عدمايو ورد سبب زو بورد له السون وردنا ناي بعلم سيكا نكايد امزركو زلو حجنتاينا كان فدرج حاسيبنا زلنا مجمرا كله مبزيم صغا مسناي بجيت صغا مسلو زلو او انت صاريم كا حدث كا شدشته حلوم يسدلنا مو حزي ادما نايكت حدا بعلت بينا ودرغرنا توم كوسر زغبوم بتكوتو مسرت مريزنا حكيدنا بروجرام حزنا زلنا مالتي سازي ابزوت سومن ودر زيحنا كايد قدني معناتهم مستزلنا غزيه مالتي تغزيون حصير سزونه كود زغبون سوات فليخا مؤمات ناي حبراوي ويدما غجلاو سرحتهم كسرحو اناو منتان زي مس ساينس مس سبورت زي طالو ነገር ምውላ እዚ አይነት ይዘለው ፌደሬሽን ማለት فيدريشن بشكليتا تجري ابز سومن اب زكايدو مبل 22 غباي حدشتي ابالات فصمت سرح ممراصو زذكريم ناب قطما سيبي برمير ليج إثيوبيا خلتشان 18 زطمو زعباتات كنسغر كلنا مبل 17 سومن وسن زبال مراغورتات قصيلوم تساليطوم نيروم غانتا ولوال يونيفرسيتي عدغرات عاوت انتقنا مقله 70 درتا بزي جول تفلاليام غانتا ولوال يونيفرسيتي عدغرات سابل الهادي حوسانا خلتن حدا رتيعلا ولوالوس عراب زوصت الصوت اندالغاچو طببو مبل 21 دقيقه قال وبشت دما ناب ناي بعلو جول تقصر دستا وميشا نهادي حوسانا بحتاوي جول زوصر الصوت ولوال يونيفرسيتي عدغرات وسنت 3 نتبي دحر نوح صار رخيبالا ابز حزوانا بصبق غسغاس مسزلا دما كتما زغطمت مقله 70 درسا بوغنا بادن بادو تفلاليا اسلطان صغا كيدان مريم كابز حزا ننزه سار زي غطما غانتا مقله 70 درتا ربعي صوتا يا معرض تفلاليا زلا ابزي مسادما كتما استسالت صوتا فصم علمو بونا علي برهان ادامو طاطن زود اكو عساس مسحاتهم صيبو وساني نتبي دربي الله غانتوم دما درجهم تمحشل عدلام خينا اب خلوت مرها غبرتات غانت 40 منጭ ከተማ ምስ ፋሲል ተረኺባ ሰለስተን خلته ተረቲ على 40 منጭ ابز عمزيك صاب حزي عوت يقن عغانتا مدرغن شره صباح مس قدس ጊዮርጊስ قطر ساعه 7 بستيديم አዲስ አበባ ጾውታት ተሰልጥያ
ኳስ ሐፊዝ ኮንኮኒ ዳዊት ገብሩ ነው ለጎል የተመቻቸ ኳስ መስጠት የቻለው በዚህ ረገድ። ዋው ድንቅ አጨራረስ እንዳልካቸው ጥበቡ። ትክክለኛ ዳይሬክት ጎል ነው። ከበረኛ የተመታውን ኳስ ዳዊት ገብሩ ጥሩ አሲስት ነው ያደረገው። ጥሩ አኩሪሲ ያለው ጥሩ ጎል። እንዳልካቸው ጥሩ ተሻጋሪ ኳስ ምናልባት ጎል። خبرات ተመልከትና ዜናታ ስፖርት ቴሌቪዥን ትግራይ በቀጥታ ምክታል ጸኒሖም ንሰናይ ምክታልኩም መስጊና በብዘልኩም ብርኩም ሸት ሰናይ ግዜ